السلام عليكم ورحمة. بون نبداو لابليكاسيون اسمها جالاكسي E1.jar. بالكليك تخرج لنا الانترفاس لوجين اللي فيها لو شون d'activation. On a des versions d'évaluation, ça dure environ un mois. Voilà. فيها تاني les identifiants utilisateur mot de passe pour passer l'interface principale. Il y a élève. الأول c'est initialisé par admin utilisateur mot de passe ومن بعد نقدروا نبدلوا المود de passe. بون فيها ثاني الانيسياليزاسيون تاع لا باز دوني، ندخلوا المود de passe. فوالا نخيروا لوبسيون ومن بعد ابليكي. بون نبداو ندخلوا admin entrée identifiant correct. Voilà. تخرج لنا l'interface principale اللي هي élève renseignement. Élève renseignement pour commencer l'ajout des élèves. Bon نبداو premièrement par les matières. نعبيو لي ماتير تاعنا، سي تري امبورطون هذه. نعبيو لي ماتير ابري نعبيو لي جروب ومن بعد نجيو نعبيو لي زيلاف انسينيومون. بون نعبيو لي ماتير بون نلقاو لهنا 3 شون: ماتير اي دي، ماتير اي بري. ماتير اي دي سي لا كلي، تسمى ما فو با تتعاود، ما تقبلش كلي كيما نشوفوا لهنا 3 سي شيمي لو بري سي 2000 دينار. بار اكزامبل نعطيكم اكزامبل، كي تجي تكليكي على اجو تخرج لك ماتير ديجا اكزيست. فوالا دونك لازم نبدلو بدلو ليدونتيفيون. فوالا كيما نشوفوا انا وقت دخلت هذو لي ماتير، مات فيزيك شيمي. كي نكملو ندخلو لي ماتير تاعنا نفوتو لي جروب. بون شاك جروب فيه 3 شون برينسيبال، تسمى لو نون دو جروب A ولا B ولا 1 ولا 2 ولا سي شان دو كاركتير تقدر تدخلوش تحب. ابري لو نيفو تيرمينال دوزيام ولا و لا سبيسياليتي سيونس اكزاكت لاتر سيونس دو ناتور. فوالا كي ابري كي ندخلو هادو نفوتو لومبلوا دو طون. لازم نعبيوه. كيفاش نعبيوه؟ نعطيكم اكزامبل. لهنا ا بي دوزيام ندخلو بار اكزامبل سي. لو نيفو كي يكون عندنا الفو شوازير من جي كومبو بوكس، ماشي نعاودو نكتبوه لهنا. فو شوازير دونك دوزيام. حنا كي يكون ما كانش لهنا في جي كومبو بوكس لهنا، فوالا نكتبوه ديريكتومون كيما لهنا بار اكزومبل سبيسياليتي جديده نعاودو نكتبوها. من بعد الفو اكtualisation باش تخرج لنا في جي كومبو بوكس، باش تعاود تعبها في جي كومبو بوكس. ولا بروشان يوتيليزاسيون لازم نخيروها بجي كومبو بوكس. فوالا هنا دوزيام عندنا سيونس اكزاكت نبدلوها بار اكزامبل، نبدلوها نديرو سيونس دو ناتور دو في. donc de nature et de vie niveau deuxième la spécialité sciences de nature et de vie. voilà تما ما عندناش لهنا في جي كومبو بوكس، سي بور سا عاودنا دخلنا دو نوفو لهنا. عندنا l'emploi du temps par exemple يقرا من 2 heures ل 4 heures. voilà copy coller. فوالا لهنا باش نخيروا لا ماتير لازم نجيبوها من جي كومبو بوكس. لي ماتير اللي كنا دخلناهم من قبل على بها، وقلت لكم لازم تدخلوا على الاول لي ماتير ابري لي جروب. فوالا مات فيزيك شيمي. فوالا جوست نخيروها من جي كومبو بوكس ومن بعد اون كليك سور لي شون تحت لا ماتير تجي. فوالا شيمي لا ما على باليش انا فيزيك.
هنا ولا هنا يقرا فيزيك باغ اكزومبل. فوالا كي نخلصوا لي شون عندنا لومبلوا دو طون نديرو لاجو. فوالا جروب اجوتي كيما نشوفو جا في لو طابلو. خلاص كملنا دخلنا لي ماتيير لي جروب. دوكا ندخلو لي زيلاف. فوالا نبداو باغ اكزومبل عندنا في نيفو تيرمينال عندنا سبيسياليزاسيون اكزاكت جروب ا ندخلو كاع لي زيلاف تاع جروب ا كامل لي زيلاف تاع جروب ا. ابري نفوتو الجروب بي ابري سي تما نكملو كامل لي جروب اللي عندنا ومن بعد نفوتو لا سبيسياليتي دوزيام سبيسياليتي. ومن بعد كي نكملو سبيسياليتي تاعنا نفوتو لو نيفو نبداو بالجروب ا نكملو انسي دو سويت باش تكون الخدمه تاعنا منظمه. بون ايدونتيفيون لازم ما يكونش معاود. الايدونتيفيون سي اونيك حاجه كلي اونيك. يقدر نديروه لهنا نيميرو تاع كارت ناسيونال ولا نيميرو كارت ديتوديون. المهم حاجه ما تعاودش. نديروه باغ اكزومبل 54 لو نو اي برينون. امين باغ اكزومبل عندناش امين فوالا اج 22 ans. دات دو ريجواندر لهنا ملي راح يبدا يحسب لنا لو بايمون. فوالا نوفمبر باغ اكزومبل 6 نوفمبر. ادريس كيلكونك تليفون مال شوازير لو جروب. نخيرو لو جروب اللي كنا دخلناه من قبل باغ اكزومبل سيونس دو ناتور اي دو في. شوازير لا ماتيير يقرا باغ اكزومبل مات ولا شوازير اجو. فوالا اجو. دونك كي نخلصوا ونكملوا لي ستوديون تاعنا نروحوا لو بايمون. لو بايمون غير تكليك عليه يجيك تما اوتوماتيكمون يحسب لك البايمون تاع شاك يلف. بون عندنا باغ اكزومبل حمزه ميليكي دخل دات دو ريجواندر لو بريمي 11 2014. دات دو بايمون لو بريمي 12 تما زادلو ان موا ودارلو بلي لازم يخلص. فوالا ابري لو 31 12 ابري تسمى هو شاك موا شاك 30 جور راح ينكريمونتيلو. فوالا دركا لو بايمون سي تري فاسيل. تسمى درناها سهلنا لو ماكسيموم. باغ اكزومبل هذا جا يبي لي جور تاعو جا كان ايتيديون حب يبي لي جور تاعو ولا يبي لي موا تاعو. يعطيك ليدونتيفيون تاعو من هنا من لا ريشيرش ليدونتيفيون. باغ اكزومبل يعطيك ليدونتيفيون تاعو 1 يخرج لك لي موا اللي لازم يخلصهم. نكليكي ولا هنا ابري نديرو بايمون بي. خلاص خرج بلي بي ولا نو برينو ميم ميثود. سينو راح جاوك بزاف حابين يديروا البايمون تاعهم بليزيور. تسمى درنا توش بي هذه راح تسهل اون فوا تكليكي عليها توش بي تروح لو طابلو غير تكليكي على لي شون راح يموديفيهم اوتوماتيكمون. دونك ما كله تعفس لهنا من بعد تجي دير بي نو توش بي ومن بعد تخير منها من لو طابلو. تروازيام ميثود تاع البايمون تشوف باغ اكزومبل بالفلتراج بون دير باغ اكزومبل توس فلتر راح يخرجوا لك توس تسمى تو لي زيتيديون باللي بياو شو بلو نيفو لا سبيسياليتي توت لي نيفو توت لي سبيسياليتي تو لي جروب. فوالا من بعد عندنا لي سبيسيفيكاسيون لهنا سبيسيفي كتر وكتر. نديرو باغ اكزومبل دوزيام. فوالا دوزيام نديرو فلتري يخرجوك غير تاع دوزيام. نديرو باغ اكزومبل نون بي دوزيام. فوالا لا سبيسياليتي سيونس اكزاكت نديرو باغ اكزومبل سيونس اكزاكت راح يخرج لنا غير سيونس اكزاكت. ابري كي تكمل الفلتراج دير بليزيور بي. لهنا سيونس اكزاكت نون بي عندنا فرد واحد. فوالا دير بليزيور بي وي
او نو ميساج كونفيرماسيون ابري وي. فوالا هادو تسمى كامل بيا كي تنحرك منها تسمى ما كانش نون بي في النيفو هذا في لا سبيسياليتي هذه. من بعد نديرو نفلتريو بار جروب فاصون نفلتريو ابري نديرو بليزيور بي ولا بليزيور نون بي. تما كيجيوك دي ستوديون تاع ان جروب كامل خلصوك ماشي تقعد تابل واحد منا بي نو بالفلتراج ومن بعد بليزيور بي وخلاص. ولكن نخلصو l'impression تاع après le filtrage toujours كي نديرو actualisation راح تنحنى الفلتراج تسمى رجع لي فالور انيسيال. فوالا ابري الفلتراج حنديرو لامبريسيون تسمى واش تخرج لك لهنا في الفلتراج راح تمبريمي لك لهنا كيما في البيمون. فوالا نديرو الفلتراج ابري انا لامبريسيون. فوالا واش كاين تابلو فيه توت لي ديتاي تاع بايمون تاع لي زيلاف تاع لي جروب ايتترا. فوالا نديرو باغ اكزومبل نون بي نخرج غير نون بي. فوالا بي ايتترا لا سبيسياليتي فاصون واش يخرج لك لهنا في لو طابلو راح يخرج لك في لا ليست امبريمي. لا ليست تقدر تمبريميها من بعد تقدر تورجستريها بوين بي دي اف ولا بوين وورد دوك اكس. فوالا عندنا حاجه تري امبورطون نفوتو لي جروب ثاني نقدروا نمبريميو لومبلوا دو طون. par exemple en cliquant sur le tableau نخيروا ساع le groupe le niveau la spécialité وعندنا les options d'impression لهنا. par exemple عندنا لهنا l'impression تاع l'emploi du temps de cette groupe. voilà عندنا l'impression l'emploi du temps de tous les groupes. voilà يعطيك le niveau spécial du groupe ou l'emploi du temps تاعهم. عندنا l'impression تاع les élèves tous les élèves. voilà و les élèves تاع le groupe هذا يكونوا زوج. فوالا عندنا لهنا لي ديتاي نومبر دي زيلاف تو لي زيلاف. عندنا لهنا مال يعطيك المال والفيمال تي ديتاي فاصون سي بون. ان شاء الله تكونوا فهمتوا ان شاء الله تفيدكم لابليكاسيون هذه. و اون اتوندون كاين دي ميزاجور d'amélioration كاين فاصون كما كان دي كيستيون كما كان ambiguïté كاين توت تسمى باش تكونتاكتيوني لينفورماسيون باش تكونتاكتيوني كاين النيميرو لي ميل با لي ميل فيشي اد en cliquant sur الهلب هذا تخرج لنا ان فيديو اللي تفهمنا تما. فوالا عندنا حاجه ثاني لا باز دوني هذه اسمها كور اون اكسس. قبل ما تقدروا تكوبيوها تكوليوها في نيبورت او. فوالا امبلاسمون من بعد تريستوريوها اون كا او تحبوا خفتوا تغلطوا ولا تريستوريوها سي تري فاسيل. كولي من بعد سميتها من بعد ترومبلاسيها وسيتو تسمى سي تري فاسيل ديبلاسي وتعامل معها تسمى سهل. ان شاء الله تكونوا فهمتوا لا بروشين ان شاء الله.